السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عاملين ايه؟ وحشتوني. النهارده بقى معانا جيبه زي دي كده، شايفين الجيبه اهي؟ طبعا جيبه صغننه. انا هعملها مش ليا ولا لحد من ولادي، انا هعملها لواحده بتبيع في السوق. عايزه شنطه عشان تحط فيها الفلوس بتاعتها اهو. بصوا يعني انا حددت الطول كده اهو بتاعها، هقسمها كده بالظبط اهو. هاخد لحد ايه هنا كده اهو، تمام كده اهو كده. ليه بقى انا خليت الشكل ده برضو شكله حلو، فهنخليها بالمنظر ده، وكبرتها شويه عشان هي قاعده بتبيع في السوق، فممكن تحط فيها ايه الفلوس بتاعتها او حاجه. تمام كده. هعمل لها بقى هنا من هنا الايدين. بصوا انا ممكن اخد الحته دي كده، بفكر اعملها لها، بس هي مش شرط ان انا اعملها لها. هنعمل ايه بقى كده؟ هناخد الحته دي كده زي ما هي اهي، هقص منها. هي كده الشنطه تعتبر خلاص خلصت. هقص منها كده الايه الايدين بتاعتنا اهو. اهو بصوا، لو انا عايزاها كده وكده او عايزاها طويله، انا بفكر ان انا اخليها طويله وتبقى ماسكه من الجنبين. لو حبينا نعمل فكره فيها بقى ان احنا نعمل لها تقفيله، يبقى هي دي الايدين ودي هنخليها تبقى التقفيله بتاعتنا. هنشوف هنعملها ازاي، ونروح على المكنه عشان نشتغل ونشوف هنعملها ازاي. وزي ما احنا شايفين بقى هنبدا اهو كده نرفع الدواسه بتاعتنا ونتني الحرف اللي هو بتاع الايه ايد الشنطه طبعا اهو. بصوا، وهحاول برضو ان انا اسيب الحته الاخيره دي عشان ايه اشبط فيها الايه الايد التانية. انا بدني كل واحده على حده عشان تبقى سهله في الايه في التركيب اهو. بسيب من هنا ومن هنا اهو عشان اشوف الناحيه اللي هتبقى على عدله الايه الشنطه معانا. طبعا ولا بنعمل باترون ولا بنعمل اي حاجه، هو الموضوع اجتهادي كده. ولو ما عندكيش مكنه هتخيطيها على ايدك بكل سهوله اهو. بصوا طبعا انا لفيت الرجل التانية كده داير ما يدور، بس عشان ما تبقاش تخينه هبدا ان انا ايه اقص كده الايه دي. المفروض اللي هعملها تقفل على الشنطه بتاعتي اهو. بصوا عشان ما تبقاش تخينه على الشنطه، هقصها كده زي ما انتم شايفين اهو، وهرجع اتنيها تاني عشان تقفل بقى معايا وتبقى شكلها شيك، وتبقى كمان ما تبقاش مكلكعه كده. تمام كده اهو. هشيل برضو الحتت الزياده دي اهو عشان اظبطها. وانتي برضو ايه بصي بتريحي الخياطه كده اهو حبه بحبه، عشان لما تقلبي تبقى الخياطه مرتاحه معاكي اهو. لو حسيتي ان انت جرتي على حته مثلا اهو هوسع لها سنه اهو اهو كده. تمام كده. طيب الشنطه بتاعتنا بقى اهي، هرجع اقلبها على طبعا على ظهرها اهو، وهاخد من هنا مربع صغير كده اهو اهو، ومن هنا كمان مربع صغير. تمام كده. طيب هقفل بقى الشنطه بتاعتي اهي اهي، قفلت الشنطه. طيب هعمل ايه؟ هجيب المربعين اللي انا عملتهم دول، انا عملت مربعات صغيره خالص اهي اهي، وهدوس عليها برضو اهي
تمام كده. وهاخد المربع التاني اهو برضو قدامكم، لازم تبقى خياطة النص على النص اهو، وهدوس عليه برضو اهو. تمام كده، تعتبر الشنطة خلصت. ايوه، هقلب دي كده عشان طبعا تبقى قافلة للشنطة بتاعتنا بطريقة سهلة وبسيطة ومش هتكلفك اي حاجة. وعشان اثبتها وتبقى برضو في التثبيت حلوة، لان انا عاملاها لحد هدية اهو. انا بعمل شنط عندي وكل حاجة وبعلقهم في المطبخ، بتيجي بنتي جايبة حاجات وعايزة تاخد شنطة بتاخدها، خلاص بقى بعمل غيرها. ومعرفش الشنطة لحد دلوقتي، الشنط اللي بعملها دي كلها راحت فين، يعني مش عارفة هما بصراحة راحوا فين. بصوا، هلف على الشنطه بتاعتي اهي. دي طبعا القفله بتاعت الشنطه اهو، داير ما يدور كده اهو، بثبت عشان دي طبعا هتتعمل اهي بالاسم لحد معين اهو. فطبعا هحاول ان انا اقسم كده القطعه دي عشان ازينها لها اهو. هدخل في القطعه بتاعتي هنا كده اهو، وهبدا بقى ان انا امشي فيها وازينها لها كده بشريط رص كده، حاجه خفيفه اهو. بصوا اهو، بصوا ادى شكل جمالي فظيع. مش عارفه ليه بهتم بالحاجه اللي للغير يمكن اكتر من حاجتنا. هلضم الابره وارجع لكم نكمل برضو مع بعض. لضمت طبعا الابره اهو اهو. بصوا شكل الرسترس بقى خلى الشنطه جميله جدا اهو. تمام كده. وهنا طبعا شكل الشنطه بعد ما خلصت وعملت لها قاعده اهو. بصوا طبعا القاعده ريحت القاعده من تحت بتاعت الشنطه. وهنا بقى هنظبط الايد. طبعا هقلبها وارجع لكم. وهنا بقى بصوا هنبدا نوصل الحزامين بعد ما اتقلبوا اهو كده، الحزامين بتوع الشنطه بعد ما قلبناهم اهو. همشي بقى معايا حته كده عشان المكان يعتبر ضيق. طبعا هخرج الغطا بتاع الشنطه نفسها اهو. واهم من الشغل نظبط الشغل ونعمل الخطوه دي مرتين خياطه. ليه بقى؟ عشان طبعا لو شلتي حموله ولا حاجه في الشنطه ما تتقطعش اهو. تمام كده اهو. كده خيطناها مرتين ولحمنا دي بدي اهي كده تمام قوي. هبدا بقى ان انا هقفلهم القفله الصح. تمام كده اهو كده. طبعا الحتت دي كده جنس وتخينه على المكنه، الله يكون في عونها اهو. بصوا هحاول بقى ان انا اقفلهم كده اهو. برضو لازم تقطع، كل ما تطلع على حاجه عاليه تقطع. هنا زي ما انتم شايفين اهو، بعدي عليها مره واثنين وثلاثه، دي تاني مره. بصوا بنلف معاها كده اهو. بصوا خياطتين، وادي التالتة عشان طبعا تبقى جامده جدا وما تفكش مع اللي هيلبسها اهو. تمام كده. طبعا ماسكه زي ما هي اهي، وهعمل نفس الفكره في الناحيه التانيه اهو. بصوا بثبت الدراع بتاعنا بس هنا عشان ما تقطعش. هشيل القطعه التخينه دي كده، تخينه على الدراع، ممكن تكسر الابره اهو كده زي هنا بالظبط
اهو اهو. نيجي بقى على الركن دوت كده ونثبت طبعا الايه الدراع بتاع الشنطه بتاعتنا اهو. بصوا مش هيكلفك اي حاجه اهي. اهم من الشغل ان احنا نظبط ايه شغلنا. بصوا ودي المره الثالثه اهي. كنت سايبه حاجات عشان اعملها ديكور كده، بس حسيت ان الاستراس شيك وحلو وبسيط يعني اهو. تمام كده كده الشنطه بتاعتنا تعتبر خلصت، بس انا عاوزه اعمل فيها فكره تانية هوريها لكم دلوقتي. ايه بقى الفكره التانية اللي انت عايزاها يا منال؟ هقول لكم دلوقتي. طبعا هي ست قاعده في السوق وبتبيع، هتحط فيها فلوسها او حاجه، فطبعا ايه عشان ما تبقاش الفلوس تقدر تطلع كده بسهوله، فعملت لها كايه قفله اهي. بصوا هحاول ان انا اوسطنها بحيث ان هي تقفل على، شايفين، على الشنطه كده. القفله دي هنعملها ازاي؟ اهو هحط طبعا هقيس النص بالظبط اهو، نص الايه اهو، نص الغطا بتاعنا اهو، هحطه على النص هنا وعلى النص هنا. يبقى انا كده هقفل كده اهو من هنا، شايفين اهو قطعت برضه. هوبا رجعنا ليكم. يلا بينا نعمل الايه القفله بتاعه الايه الشنطه بتاعتنا بطريقه سهله وبسيطه جدا اهو. قطعت برضو. هنا برضو هلف عليها مره كمان عشان تبقى الخياطه طبعا متماسكه اهي. بصوا الخياطه معانا متماسكه في المرتين اهو كده. تمام قوي. خلاص كده خلصنا. كده الشنطه بالظبط خدت معانا قد ايه اهو. بصوا ما كملتش القص وخياطه وكله 10 دقايق، شنطه ال10 دقايق اهي. بصوا خلاص كده خلصنا. شكرا يا مكنه اهو. بصوا وطبعا كبيره وواسعه، كانت جيبه صغننه قدرت اعملها بالجمال ده. شايفين الجمال؟ حلوه قوي قوي. وطبعا الاستراس بصوا خلاها محدش يتخيل ابدا ان دي جيبه طفله صغننه. عملناها بالجمال ده اهو، وطولها حلو جدا اهي. كلها افكار بسيطه وسهله. اتمنى تجربوها من جيب ولادكم القديمه. هتقدري تعملي الشنطه الجميله دي، ممكن تعمليها لبنتك تروحي بيها المدرسه. بصراحه جميله جدا وسهله وبسيطه، وطبعا ليها قفله اهي، وممكن تركبي لها سوسته. كلها حاجات بسيطه وسهله. اتمنى تعجبكم وتجربوها وتشتركوا معايا في القناه، واشوفكم بخير في الفيديو القادم. الى اللقاء. باي باي. السلام عليكم.